بصاره نايضه في الدار البيضاء. علام هذه عمرها كانت هذه. نايضه نايضه نايضه. الارض كيتقدوا بالسباته. قرب السباته. قرب السباته. اخر ما كاين. الناس كيقلبوا. راه عرفتي. اخر ما كاين. الله يا ربي الله. هذيك عيشه طويلة تزات معاها بنت خالتي من امي، تنقول لها اختي. واخا هكاك باين ولد الناس. الله ينزل عليك النعله صرت من منطقة سباته ودرب خالد. قضية تقدروا تسمعوا اول مرة في زنقه 11 قرد هربان المولاه والناس دابا كيقلبوا عليه. وانا صيفطوا لي الصباح، هو صيفطوا لي الصباح بان راه كاين قرد. انا جاتني غريبة، هي ولينا بغابه حنا، قرد كيدور في غاب صافي تا هو نطوش هاد السكن. صوره على المباشر، قضية كبرات تاع بصح. Mais c'est grave. يعني النهار كامل هو كيبقى بحال هكا، نهار كامل هو كيبقى يدور بحال هكا، نهار كامل هو كيتسارق فوق الاسطح. الناس الحمد لله كيحطوا ليه البال. خوك عنده جوج العيالات وثمانية ديال الولاد وساكن غير في سطح حصين. اخويا عطينا شي دار. شوفوا معنا، شوفوا شنو واقع. نتمنوا انه يبان. القدر الوحيد ملي كيبغيو الناس يعيطوا ليه شنو كيدير. انا سميتو سيزار. انا سميتو دابا انت. راه هو فينا، راه هو ها هو ها هو. نتمنوا انه يجي هنايا باش يبان لينا. يا حليلي وانت يا المقمله يا المقرده، داك تا هو راجل تدخلي معايا فيه وتزاحمي معايا عليه. جاو حضروا ياك. ما قدروش عليه، ما داروا والو. خاصهم يجيبوا معدات صحيحه، خاصهم يجيبوا fusil، خاصهم يجيبوا fusil ديال البنج، هذه اول حاجة. وما جايبين قنبه، واش يسحبوا راسهم باغيين يشدوا؟ ولا صاحبي ما تقولهاش. داكشي ديال تقريب الادارة المواطنين. سيزار سيزار راه ما يجيش دابا. ما يجيش، ولكن هو راه هو شوف حنا شنو موجدين ليه. موجدين ليه البنان. البنان راه ولا كيطلع علينا غالي. للاسف كيلو البنان في النهار. للاسف الشديد دابا معطل. يا انا يا هواشي. تي راه كل نهار كنخسر عليه نص كيلو ديال البنان. او جايب لي واحد البنان. ولكن دابا اليوم الاخر ديالو، اليوم موجد لي البنان وموجد لي المفاجاة. ها البنان ها البنج، غندق ليه في كل بنانه. ولا ولد الدرب دابا الغريب في الامر، خفنا شي نهار نهبطوا نلقاو مريح مع ولاد الدرب تا هو كيصاوب شي لعيبة ولا شي لعيبة، فهمتي؟ اش قلتي؟ نبشركم خير مشاهدينا الكرام، القرد اللي دار الرعب في سباته شدوه، يعني كيف ما كتسمعوا معنا البارح في العشية القرد انه تشد ولله الحمد. كمارتك ما تبقاش تدور لي هنا، ما نشوفكش. رجع الغلاء ديال اللحوم. الحكومة تحسم جدل استيراد اللحوم الحمراء من البرازيل. Jusqu'à maintenant 30,000 بقرة هي اللي دخلت. دوي معايا بالعربية الله يرحم جدك. علق. الصراحة ولا ما عرفش شنو. بشار كي داير. خاصنا رضا الوالدين متفق معايا. انا راه كل 36 كل غير اللي خدا شوية السلطة في هذه البلاد هذه كيدير فيها قافز. تفو. اش داروا ليه؟ كان صحابي حقروني غنلقاوني قاتلني البرد وما مترينيش مزيان. الشاف صاحبي ولا الشاف كان غيدبر عليك. انا كنمشي ندوز دابا البوليس، انا راني دابا رئيس دائرة، راه موظف ديال الدولة انايا. ناري هذا يدور لينا. انت جيتي دخلتي عندي قصدتي. هاك غنخلي دار عش. وكنبغي نقول لك واحد كل ما خلى طنجه فوتني كون راجل. ما زعميش عليه دابا الكزار، دابا تا هما ما زعميش عليه. الاخر ما زعميش عليه. وزيد يلا ها هو زيد يلا زيد نايضه شو كيدير شو راه من ساحل صفات الشخصية ديال القناة كيقول لهم انا كندير الاحصاء في الدرب كيتمرقل عليهم. هذا الشاف والله العظيم. والله ما داير شي حاجة انا. هاج على المباشر، هاج مشاهدينا الكرام، هاج على المباشر، هاج على المباشر، هاج على المباشر. الله يا خويا الله، اش بغيتي عندهم مسكين اش دار؟ من دابا واحد العام ولا عامين ال cheptel ديالنا يرجع لواحد المستوى، لا في الحليب ولا في يعني في اللحوم. فرنساويه انا ما عنديش معاها. اما تسد فمك اما نعلق. بلاتي اخوتي بلاتي. بين على جد بوكم الكلب. بغيتي القنوفه يا بيع الخروفه. واحد السيدة كترضع وليدات ديال الكلب. يهتز الرأي العام المحلي في إقليم تاونات هذا الأسبوع على وقع انتشار مقطع فيديو لسيدة ثلاثينية ترضع جراء من فصيلة المالينوا من ثديها. وكان الفيديو المذكور قد أثار غضب المغاربة قبل أن تدخل مصالح الدرك الملكي على الخط وتزورها بمنزلها وتستمع إليها في محضر قانوني للكشف عن ظروف وعن حيثيات تصوير الفيديو ونشره وتداوله قبل إحالتها على النيابة العامة. وانا على الراي ديالي هذيك باغا دير الاجر مسكينه الاجر تهلا في هذوك الجريوات وينفعوها امر عادي. انا بان ليا دارت لاجر. تولي المراة جاية بزازله وترد. ما انا على تخسر الهضرة. لا حول ولا قوة الا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل. العقل ما يتقبلهاش. وكاين اللي غتقول لك انا كليبات ديالي نتهلا فيهم كيف ما بغيت. رضع بزوجي. تستر الناس معاهم عيالاتهم، تستر الله يرضيك. اسمه كيسمع حليب عادي كيسمع. لا الحليب موجود. هي غدير الاجر فيهم. ودير الاجر بالحليب ديالها. لا يجوز يا اختي، لا والو الزعم. كاين اللي مرضعوا سبعة كل واش كيتردع بنادم وكتردعوا حيوان. هادشي باين لك في هذه القضية. الله يا خويا الله على مزينة تكره. المهم الاخوان، الناس كاملين من اي دولة من اي مكان شاهدتوني وشفتوا الفيديو ديالي، لكن في النظرية ديالي انا وفي العقلية ديالي وفي النظرة ديالي كنشوف ان داك الشيء هو كان شي حاجة زويونه ظريفة، وانا ما والداش، ماشي مرا والده ولا عندي الولاد ولا شي حاجة، لا ما فيا لا حليب لا والو، كنت كنضحك معاهم. تقول الطبيبة البيطرية أمبر ويليامز إن همها لم يكن ما سيقوله الناس عنها، بل الأمراض التي كان يمكن نقلها إلى جسم المرأة ولربما إلى أطفالها. باقي صغار، واش فهمتي؟ واحد باقي صغير عنده ديك العقلية ديال الجنس، عنده عندهم 14 عام ولا باقيين صغار. سيري بحال صلاة هاد الخامسة هادي، سيري مع البو. اما هذه مسالة معروفة، المراهقين كيبداو يتعلموا الجنس في الممارسة على الحيوان. طبعا اولادنا شد بسلام. لا والله ما هضرت خايب ولا عايرت، ما هضرت خسرت والو. ها انتم الاطفال دابا هادو علاش دابا هادو ما يمشيوش لدار الشباب يتعلموا؟ علاش جالسين هنا حدا بواتهم؟ علاش ما يمشيوش يتعلموا هاد الاطفال؟ علاش حياتهم غادا ضايعة؟ علاش بقينا فين نلعبوا كاع ما نمشيو لهاديك الحماره كاع. وشي حنايا الدراري خاصنا نلعبوا، وفين كلشي خاصو باغي يلعب، خاصنا نتلهيو شي حاجة. فين هو الاسلام وفين التبنادميت؟ الانسانية ما كايناش، ما بقاتش انسانيه. هادشي اللي قالوا الصحافة ديال هاد الحمار اللي صارت في منطقة جماعة سيد الكامل، هادشي اللي داروا راه غير كذوب. الصحافة اللي جاو داروا هادشي راه غير كذوب. الدراري ما مرض لا والو بالصحراء، ها هما كيلعبوا عاديين. هذيك الحماره كانت غير تتلعب ومشاو الدراري ركبوا عليها وبقاو غاديين. ملي هي صارت رحنا مشينا قلنا لهم ضروري يدقوا، وهما داروا لهم اغتصاب بالحماره. هادشي اللي كنا نمشيو للحبس على خصنا شي حنايا في اللعب، وخصنا نسقدوا هادشي، وخصنا دار الشباب، وخصنا مدرسه تسقد، خصنا كلشي شي حنايا. لقينا الحمار ركبنا فوقها وخرجنا للجادة قاسوها، جولوا حوايجهم وقاسوها. كنطلب وانا فين نتلهى ديال 15 حماره ديال سيدي قاسمو بزاف. هادو كاملين انا عندي لهم واحد ال disque، يعني غنقادهم كاملين في disque وغادي نقولوا انا الحماره ديالي اللي كنهضر على هادشي ديالي، ولا قالوا صارت نجيبوا الطبيب يقلبها نحفروا عليها انا ونتحمل المسؤولية. القضية ديال الاطفال مارسوا عليها الجنس ولا كذا، هاد الهضرة ما كاينش هادشي كاع. جاو الصحافة وما لقاوناش حنا، كون لقاونا كنا غنهضروا معاهم مؤدبين ونشوفوا كيفاش نديروا معاهم الحل باش ما يصوروش هادشي غير كذوب. 15 على حماره وغي ولاد الفقراء، زعما ولاد الساره البلاد مشات. الخميسات كيمشيو عند شي واحد قال لك ولد وكيل الملك ديال عنده الفيرما في طريق يتعبوا. ايوا قال لك اختي كينعسهم مع الكلاب، قال لك تيديروا ماسكات للوجه وكينعسوا عريانات مع الكلاب وكيصور فيهم. قال لك 16 البنت كيمشيو كتنعسوا مع الكلاب ديالو. قال لك تعطيهم 40000 ريال واحد. انا صاحبتي صيفطات لي واحد الرباعه، انا نصيفطهم لك، ما تكوني كتعرفي شي واحد ساكن حداك ولا دابا. قالوا لك ولد الوكيل قالوا لي خصك تجيب لنا الفيديوهات مشاو فيها البنات واحد 10 سنين ولا 20 عام. شنو العيالات الزينات؟ انا بغيت نعرف شنو بيني وبينها. باش انها تنشر الصورة ديالي، حطني مع دوك البنات وانا ما دايرة حتى شي حاجة. السيدة ما غاديش نسمح ليها حيت شوهاتنا وشوهات البنات وشوهات بخميسات بصفة عامة. باغيين تدوروا ليا السمتة يا دنيا كتقول انها نعسات فقط لقات راسها في قلب فضيحة ما دارت فيها لا بيديها ولا برجليها. علاش تم ذكر الاسم ديالك؟ انا لحد الان مازال انا ما عرفتش علاش انا استدعوني وعلاش انا جبدوني اصلا. الفيديو اللي تهز ليا من تيك توك ديالي. يعني هذاك فيديو في تيك توك انت حاطاه في تيك توك؟ حاطاه في تيك توك. هادشي شفناه. حاطاه في تيك توك. اللي هزوه واحد جوج بنات اللي في ايطاليا كنعرفها معرفة زعما شخصية، صديقه ديالك. هي كبيرة عليا ولكن كنتعرفوا بعضياتنا. نعم، كاين علاقة بيناتكم. كانت علاقة بيناتنا. déjà كان وقع واحد النقاش اللي هو بسيط، ولكن انني ما درتش. علاش غادي تشوه بيا وعلاش غتهز اصلا تصاوري وعلاش اصلا غادي تصيفط هاد les audios هادو وعاد كتنعتني علاش؟ حيتاش جوج بنات ناضوا كيهضروا صدقوا دايرين groupe بعضياتهم، لان الفيديوهات والتصاور و les audios كاملين تنشروا. علاش هادشي كان؟ السؤال الكبير هو منين جا هذا الحنش؟ جابوا السيد اللي انه مقابل اللي هو حارس ليلي، حارس ليلي ديال الفيلا. ديال الفيلا. نعم. تقدمنا معاه، شافنا كاملين البنات كاملين. لا بالنسبة لي انا عرف علينا، قال لنا بلي اننا هاد البنات ما عمر شفتهم نهائيا. يعني ما عمر. الحارس الليلي ديال الفيلا اختي سميرة. نعم. مسكين وضح ما كاين لا كلب لا حتى شي حاجة نهائيا، ما كاين لا كلاب لا حتى شي حاجة. القضاء نزهني. أعلن الوكيل العام للملك لدى محكمة الاستئناف بالرباط أن التحقيقات أظهرت أن الأمر لا يتعلق بممارسات شاذة مع الكلاب ولا بتورط ابن مسؤول قضائي، إنما يتعلق الأمر في الدعارة والتحريض على البغاء، أن الشخص صاحب المنزل هو مواطن يعمل ويقيم بأوروبا وليس ابن أي مسؤول قضائي أو له قرابة به. المرأتان قامتا بنشر وبث المقاطع الصوتية، وقد شاركتا هذه المقاطع الصوتية مع سيدات أخريات، وأن كل واحدة منهن كانت تعيد نشرها وفق طريقتها الخاصة عبر اختلاق معطيات إضافية، وأن إحداهن ممن تقاسمتا معهن المقاطع الصوتية هي من أضافت واقعة ممارسة الجنس مع الكلاب. اعتبرت النيابة العامة أن نشر صور بعض النسوة مقرونة بالمقاطع الصوتية يشتبه في كونه نتيجة وجود خلافات فيما بين المعنيتين بالأمر المذكورتين. هو هذا الثعلب، هو هذا. شوف شوف شوف، والله الا ثعلب تاع بصح في هذه البلاصة بالضبط مشاهدينا الكرام. ترى الدولة كلها كوديها. شوف يا مدام، ها هو، شوفوا معنا مشاهدينا الكرام، ثعلب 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 ثعلب. شوف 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 شوف، ثعلب كيدور بالليل هنا مشاهدينا الكرام بمنطقة السلمية. هذه هي البلاصة. كل شنو كيقول منين جاي، وكان الاغلبية ديالنا حسب التصريحات ديال الناس كيقول لك انه جاي من مقبره الغفران.